بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يا أخوان إن شاء الله بنشوف فك الهوبن وصيانتها، وفي نفس الوقت إن شاء الله بغير الريجوليتر شد البلد نفسه، بأحط بدالها الهوما ريجوليتر. طبعا الهوما ريجوليتر منتجة شركة هوما للمنظمات، هذا خاص بالهوبن، مفصل مخصوص للهوبن. طبعا ليش بغير الريجوليتر اللي فيها ما هو سيء جدا، يعني بالعكس كويس، لكن مرة من المرات كذا قاعد أجربها على الكروني، لاحظت انه في بعض الشطحات تجي، يعني جربت محالة كاملة كان فيه ممكن كل 4-5 طلقات تكون منظمة بشكل جيد، بعدين تجي طلقة فارقة شوية. يعني زي ما انتم شايفين في التنظيم اللي هنا، الطلقة الأولى كانت 986، اللي بعدها قفزت إلى 1027. بعدين استمر التنظيم في نطاق معقول، يعني إلى في شطحة هنا في الطلقة رقم 7 987، واستمر التنظيم. بعدين طيب نسبيا الطلقة رقم 10 برضو كان فيها يعني ضعف في القوة شوية، طلقة رقم 12 هكذا. كل يمكن 3-4 طلقات تشوفون طلقة قوتها فارقة شوية، سواء بزيادة أو بنقص. قلت بجرب الهوما ريجوليتر، قريت انه يعني اكثر تنظيم، افضل تنظيم، وبنشوف بنجرب اذا ناسب ولا بعدين نرجع الريجوليتر حق بلدها ونشوف. طبعا الفيديو راح يكون يمكن طويل شوية كذا، نحاول انه نشوف تفاصيل كل شيء ان شاء الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. بداية عشان نفك البندقية، قبل لا نفرغ الهواء، قبل لا نبدأ في تفريغ الهواء راح نفك الستوك أول شيء. الستوك في حاجتين هي اللي مثبتة الستوك في البندقية. الحاجة الأولى العجلة هذه مثبتة الستوك، والشيء الثاني عندي هنا خابور. راح نبدأ نفك هذه. طبعا العجلة هذه فيها مفتاح مسمار ألان كي. بمفتاح ألان كي ثبت العجلة بيدك عشان ما تدور، وابدأ حل المسمار. تمام، إذا انحل المسمار طلعه كليا. إذا طلع المسمار بشكل كامل طلع العجلة، في هنا زي الديسك تحتها برضو طلعه. بعدين عندك القطعة السوداء هذه إن شاء الله تكون واضحة، فيها فتحتين تجويفين. تمام، التجويفين هذه بزرادية طويلة هذه، ثبت في التجويفين هذه، وبسم الله ابدأ حل. راح ينحل معك إن شاء الله. استمر في الحل لأن يطلع بشكل كامل. تذكر إنه لحد الآن إحنا ما فرغنا الهواء، بنخلي تفريغ الهواء بعد ما نفك الستوك إن شاء الله. طيب، طلع هذا الجزء. تمام، بعد ما تطلعه نيجي الآن للخابور هذا. الخابور هذا مفتاح ألان كي برضه، دف الخابور من جهة يطلع من الجهة الثانية إن شاء الله. بسم الله، هذا الخابور خرج كذا. المفروض انه خلاص الستوك اصبح حر، المفروض يطلع. هذا الستوك خرج، والآن البندقية. طبعا احنا لحد الآن ما فضينا الهواء، أزيد وأذكر. بعد ما فكيت الستوك الآن بإمكانك تبدأ تفرغ الهواء. مفتاح ألان كي في الريجوليتر. تمام، وابدأ حل بشويش، حل. تمام، إلين ما يبدأ يطلع معاك الهواء. بسم الله الرحمن الرحيم.
شوف بدأ التنسيم الآن. لاحظ وانت تنسم ساعة الضغط، ضغط الريجوليتر برضه يبدأ ينزل الهواء. الآن وصلنا ل100 بار تقريبا، ما زال الهواء يخرج. خمسين بار باقي. حاول بهدوء لا تستعجل، انت عارف زنادق ضغط الهواء يعني ضغط عالي ما هو بسيط. طيب تقريبا الآن خرج الهواء نهائيا. لاحظ أقول لك خرج الهواء نهائيا، الهواء خرج من الحجرة هذه بس، اللي بعد الريجوليتر، اللي بعد الريجوليتر الآن هنا ما عاد فيه هواء، لكن بقية خزان الهواء تراه مليان. انتبه قبل لا تسوي أي شيء، وبنوريك الحين كيف تفضي بقية الخزان هذا. طبعا للعلم ترى القطعة هذه يوم تفكها اللي هي حقت هذه ممكن يطلع معاك هذا، ممكن يبقى عادي مو مشكلة، تمام، يطلع يبقى هنا في القطعة السوداء هذه اللي طلعناها. هو عموما سحب كذا وخلاص يخرج. طيب الآن احنا فضينا الهواء من حجرة الريجوليتر فقط، الحجرة هذه لسه مليانة. نبدأ الآن نحاول نفك باقي أجزاء البندقية. خلونا نبدأ بالكاتم. الكاتم عشان تخرجه في عندك هنا المسمارين، هذه المسمارين ريحها بس تريحها، لكن المسمار هذا لازم يخرج بشكل نهائي، تمام. نبدأ بالمسمار هذا نخرجه. هذا المسمار هذا لازم يخرج بشكل نهائي، لأنه هو اللي ماسك الكاتم، فيه له تجويف كذا داخل في الكاتم. المسمارين اللي هنا في الأخير هذه ريحها بس تريح. هذا واحد وهذا الثاني. الآن ابدأ اسحب الكاتم وبيخرج معك إن شاء الله. هذا الكاتم خرج، وشوف هذا التجويف اللي قلنا عليه، هنا في تجويف، هذا هو. هذا يصير حتى يوم ترجع الكاتم لازم توزن التجويف على محل المسمار هذا. طيب خلصنا من الكاتم. نبدأ الآن نفك العوارض هذه اللي هنا ماسكة، تمام. طبعا عشان تفكها عندك هنا في الأمامية هذه فيه مسمارين ألان كي، ريحها بس مو شرط انك تفكها على الآخر. هذا واحد وهذا الثاني. إذا ريحتها هذه راح تخرج معك اوتوماتيك. طيب الجزء هذا برضو عشان تخرجه نفس الحكاية، احنا مريحين المسمارين هذه اوريدي، بس تذكر انه ايش، المجموعة الزناد ماسكه فيه، ما راح تقدر تسحب. هذا السلك حق الزناد هنا ممسوك الزناد بخابور صغير برضه، ممكن بمفتاح ألان كي صغير الحجم. حاول تجيب مفتاح ألان كي صغير وتدف الخابور هذا من جهة ويخرج من الجهة الثانية. هذا هو الخابور، خرجناه. وهذا الزناد الآن خرج. على أساس لا ينفك الزناد مرة واحدة، احنا ما نحتاج نسوي شيء في الزناد. رجع الخابور فيه على أساس يمسكه بس، على أساس ايش، ما يطيح الريشة نفسها تطيح من المجموعة.
طيب الآن فكينا، حررنا الجزئية هذه من الزناد، حنا اوريدي مريحينها من هنا. ان شاء الله انها تشوف طوالي تسحب وتطلع معك. نفس الحكاية للقطعة البلاستيكية هذه اللي في الأخير هنا فوق، ممكن تسحبها برضه وتبدأ تجي معك. الآن راح نبدأ نفك مخزن الهواء، راح نفكه من جسم البندقية. تذكر أنا ما زلت أقول هنا مليان هواء، الهواء اللي فرغناه بس من هنا، من المنطقة اللي فيها الريجوليتر. تمام. عشان تفك جرم الخزان من هنا، في هنا عندك مسمار، شوف إن شاء الله يكون واضح. هذا المسمار راح نخرجه بشكل نهائي. هذا المسمار خرجناه، فيه القطعة الحديدية هذه ماسكة الريجوليتر، خزان الهواء في جرم البندقية. طيب طبعا مجموعة الزناد هذه انت ممكن تفكها من هنا مفتاح، وممكن تخليها، انا بخليها لانه يعني ممكن اوخرها كذا وخلاص واشتغل. طيب عشان نشوف، لو دحين الان بتسحب المخزن ما راح يطلع معك، ايش المطلوب؟ ابرم المخزن هكذا وبعدين اسحبه، خرج المخزن. الان هذا مخزن الهواء، السلندر خرج. تمام. وما زلت اقول هنا فاضي لكن هنا مليان. تمام. هنا فاضي لدرجة انه حتى لو شوف تبدأ تحل هذه المنطقة الفاضية ذي، هذه هي الآن خرجت. إذا كان عندك مشاكل تنسيم، هنا فيه الجلدة هذه. تمام. لو جاء منها مشكلة تنسيم، لحد الآن شوف هنا مليان هواء. تمام. لو في أي مشاكل في الجزء هذا، هنا فيه في الريجوليتر، هنا فيه برضو جلدة صغيرة. تمام. اللي هي مدخل الريجوليتر في جهاز البندقية، خزان الهواء، هنا في جلدة صغيرة. طبعا الحمد لله ما في أي مشاكل، ما في تنسيم، لكن أنا أقول لك لو فيه تنسيم، التنسيم ممكن يكون من الجلدة هذه. هنا برضو في القطعة هذه، القطعة هذه برضو هنا وصلتها، ممكن يكون في جلدة، ممكن يكون فيها تنسيم. أنا قاعد أقول الكلام هذا لو مستقبلا واجهتك مشكلة تعرف فين توصل. طيب الآن احنا قلنا المخزن هذا مليان هواء، كيف نفرغه؟ احنا أول حلينا على الريجوليتر، الآن نبدأ نشد شد وراح يبدأ الهواء يخرج. تمام. حاول أن الشد يكون بهدوء. تمام. كذا الهواء بدأ يخرج، حاول بهدوء. ليش؟ لأنه قلنا هنا مليان هواء، خروج الهواء بسرعة طبعا راح تقل درجة الحرارة هنا، لأنه الضغط يقل، راح تقل درجة الحرارة. احنا ما نبغى نأذي الجلد اللي داخل هنا، لأنه هبوط مفاجئ في درجة الحرارة ممكن تنشف بسرعة كذا، ممكن يأذيها وهكذا. شوف التنسيم بهدوء. شوف بدأ يبرد هنا السلندر، بدأ يبرد بدرجة كبيرة. طيب الآن تقريبا نخلص الهواء. طبعا تأكد شد على الآخر على أساس تأكد إنه الهواء خلص. تمام. كذا السلندر هذا فاضي الآن، آمن إن شاء الله. تمام. شوف شديت على الأخير خلاص ما عاد فيه هواء يطلع. الريجوليتر شوف طبعا قل الضغط، صار الريجوليتر تقريبا حر، أقدر ألفه. تمام. أنت إذا تحتاج إنه بس تسوي صيانة للريجوليتر نفسه، لقلب الريجوليتر، أنت ممكن حتى من غير ما تفك القطعة هذه، نفس المسمار هذا، نفس المسمار حله على الآخر، راح يطلع لك المسمار المسؤول عن تنظيم الريجوليتر، اللي هو أنت تشده وترخيه، هذا هو.
تمام. هنا في المنطقة دي فيه القلب حق الريجوليتر اللي هو مسؤول عن التنظيم، وحاول انه تخرجه بهدوء. تمام. هذا هو قلب الريجوليتر المسؤول عن تنظيم الهواء. تمام، ان شاء الله يكون واضح. طبعا هو عبارة عن مسمار وفيه الوردات هذه هي اللي مسؤولة عن التنظيم. إذا كان ريجوليترك في مشكلة وما عندك ريجوليتر بديل، هذه المنطقة هي اللي فكها، سوي لها نظافة مظبوط. تنظيف أهم شيء هنا، النظافة جدا جدا. والوردات هذه تقدر تخرجها طبعا وتسوي لها نظافة وترجعها، وتحاول تخلي الترتيب وردتين في جهة ووردتين في الجهة المعاكسة. طبعا هي كلها الوردات محدبة جاية كذا مثنية. تمام. خلي وردتين كذا على فوق ووردتين الثانية مقابلتها في الاتجاه المعاكس، وهكذا وردتين. لازم تستخدمها كلها، لا تخلي أي فراغ، يعني مهما كان العدد عندك حطها كلها. تمام. هذا لو احتجت انك بس تسوي صيانة لعمل الريجوليتر. تمام. انا بغير الريجوليتر كله. طبعا الريجوليتر بشوف اول شيء، بشوف الريجوليتر الهوما كيف وضعه، ونشوف ان شاء الله. طيب الان احنا بعد ما فرغنا الهواء من السلندر، اقدر افك جرم الريجوليتر كله من السلندر. طيب هذا الآن فكينا الريجوليتر من السلندر. تمام. طبعا الأورينج هذه هنا في أورينج وهنا في أورينج. للعلم، شوف الريجوليتر أنت ممكن تركبه كذا بعدين في التركيب، وممكن تركبه كذا. طيب كنت كيف تعرف الاتجاه؟ طبعا ما هي الاتجاهين كلها سليمة. تمام. لكن الجهة اللي تكون جهة السلندر، تمام، اللي تركب هنا، هذه فيها فتحة واحدة فقط. تمام. مدري إن شاء الله تبان، خلنا نشوف إن شاء الله تبان. يمكن الإضاءة ما هي واضحة، لكن عموما هنا في الداخل فيه ثقب واحد فقط. تمام. ما أدري الحين إن شاء الله بين. من الناحية الثانية تلاحظ إنه فيه ثقبين في الداخل. الثقبين خليها هي اللي جهة نهاية البندق، يعني الثقب الواحد هو اللي يركب هنا، الثقبين في الاتجاه الثاني القطعة هذه. تمام. غلقنا من مخزن الغاز والريجوليتر فكيناه. الآن نبدأ في الأجزاء هذه اللي هنا. طبعا إيش المشاكل اللي ممكن تواجهك هنا؟ تمام. أول شيء قبل لا نشوف المشاكل نبغى نفك الجزء هذا من السبطانة. نبغى نفك السبطانة من الجهاز حق البندقية. السبطانة إيش اللي ماسكها 3 مسامير. تمام. في عندك هنا فوق هنا مسمار هنا ومسمار هنا، هذه اللي هي. تمام. هذه هي اللي بتحلها. في مسمارين هنا اللي عليها النقط الحمراء. شوف هذا مسمار عليه نقطة حمراء، ما أدري باين ولا لا. إن شاء الله يكون واضح، ما أدري والله. لكن عموما المسمارين اللي عليها نقطة حمراء، هنا واحد وهنا واحد، هذه لا تقرب منها. هذه مسؤولة عن وزن السبطانة مع المحالة مع الجهاز. هذه أبدا لا تقرب منها. اللي يهمنا المسمارين هذه اللي فوق الأعلى، واحد هنا وواحد في الناحية الثانية هنا. تمام. هذه المسمارين، والمسمار اللي هنا، هذا مسمار هنا قدام المحالة. هذا المسمار تحتاج انك تريحه، بس تريحه، ما تحله على الآخر. تمام. المسمارين اللي هنا فوق لازم تحلها على الأخير. نبدأ بالمسمارين هذا اللي قلناها. طبعا شوف حتى هي مشدودة بدرجة كبيرة يعني. هذا واحد نحل تقريبا ريح. نشوف الثاني.
اوكي هذا كمان ريح. نبدأ الآن نريح هذا المسمار تريحه بس، ما هو نحله كله. اوكي الآن المسمار هذا ريح. نكمل الآن حل المسمارين هذه، نحلها بشكل كامل. طيب الآن بعد ما حلينا المسمارين تقريبا بشكل كامل، تقدر تسحب، باقي هذا المسمار شوية، تقدر تسحب السبطانة. طبعا طلعت السبطانة بالمحالة، تمام. وهذا الجزء تقريبا ما فيه أي مشاكل، ولا تحاول تعدل فيه أي شيء، لأنه هو مصفوف بطريقة معينة بحيث أنه يكون المحالة مطابقة، فتحة المحالة مطابقة لفتحة السبطانة، ويكون فيها الإطلاق سلس. ما في أي مشاكل هنا في الجزء هذا، وما يحتاج أن نفكه أكثر من كذا. طيب نجي للجزء هذا، تمام. طبعا الجلدة هذه اللي طاحت السوداء هنا محلها، هذا هو محلها بالشكل هذا، تركب هنا. هي بس عبارة عن زي ما تقول كرسي للبندقية على أساس ما تحتك الأجزاء الحديدية مع بعض وهكذا، تمام. بعدين بنركبها مو مشكلة. الآن المشاكل اللي تقابلك في الجزء هذا، لو كان عندك تنسيم من الساعة، تمام. طبعا الساعة على أساس تطلعها على فوق وتطلع بعد ما تفك الجزء هذا. الجزء هذا على فكرة هذا الذراع حق المحالة، تمام. الذراع حق المحالة هذا اللي يوم تجي تعبي المحالة تفكه على أساس تبرم معاك المحالة، تمام. أحيانا بعض الأحيان، وممكن صارت مع البعض ملاك الهوبن، يوم تجي تسمع تنسيم يقول كذا يوم ترفعه وبعدين ترجعه، تنسيم بسيط كذا. فيه جلدة تحت هنا، دحين بنفك الجزء هذا ونشوف كيف وضعها. طيب في هنا 3 مسامير. مسمار، المسمار الأول هنا، هذا هو إن شاء الله يكون واضح، تمام. ما أدري إذا واضح ولا لا في التصوير. المسمار الثاني هنا عند الذراع نفسه، هذا مسمار. المسمار الثالث بعد ما ترفع الذراع تلاقيه تحت الذراع، في هنا المسمار الثالث، تمام. راح نبدأ أول شيء نفك المسمار اللي فوق أعلى واحد. هذا هو خرج. بعدين المسمار اللي تحت الذراع بنخلي المسمار اللي في النص آخر شيء. ليش؟ دحين أقول لك ليش بعد ما نفك هذه. المسمار هذا حاول وانت تفكه خليك ضاغط على القطعة ذي، لأنه تحت المسمار فيه سستة قوية جدا، تمام. خليك ضاغط على القطعة ذي وحل المسمار. بعد ما تحله الآن شوف تنشال معاك، والسستة هي اللي مطيرته على فوق. احنا كويس ضاغطينه على أساس السستة ما تطير. هذه هي السستة، هنا السستة هذه واضحة إن شاء الله. تقدر الآن تخرجها، تمام. طيب الساعة عندك، الساعة أساس تخرجها ساعة الضغط، بس ارفع على فوق وطلعها تطلع. ممكن يكون في تنسيم بعض الأحيان من الساعة بسبب في هنا جلدة صغيرة جدا في الفتحة هذه. هنا في فتحة فيها جلدة صغيرة، لو صار مشكلة اعرف إنه المشكلة لو صار تنسيم من عند الساعة اعرف إنه المشكلة من الجلدة هذه، غيرها وإن شاء الله تمام. طيب إيش مشكلة التنسيم اللي أول قلنا عليها مع الذراع هذا يوم ترفعه؟ المشكلة هذه بسبب جلدتين صغار في الداخل. هذه عشان توصل لها تروح من الناحية الثانية وتحل القطعة البلاستيكية هذه، تمام. القطعة البلاستيكية هذه اللي من الناحية الثانية اللي يوم تجي تعبي المحالة، تمام. هنا القطعة البلاستيكية هذه اللي فيها
منطقة تضغطها على أساس تعبي السطم منها. حلها مو شرط تخرجها كلها، حل المسمار الأعلى خرجه نهائي. هذا المسمار الأعلى. الآن ممكن بس تريح هذا الثاني وتبدأ تتحرك معك. تمام. شوف يوم تحركت هنا في عندك المسمار النحاسي هذا، مظبوط. المسمار النحاسي هذا ضاغط على خابور تحت، والخابور هذا فيه جلدتين تقفل المنطقة هذه، مظبوط، اللي هي يوم قلنا تسمع التنسيم. حل المسمار هذا. طبعا المسمار هذا بمفك عادي، اجيب المفك بس. هذا المسمار حله. طبعا في هنا جلدة وحيدة في المسمار هذه، المسمار هذا برضه في جلدة صغيرة جدا، ان شاء الله تكون واضحة. والجلدة هذه غالبا يعني اصلا ما هي تحت ضغط، بس الجلدة هذه على اساس ثبات للمسمار. تمام. طيب بعد ما تفك المسمار اللي هنا النحاسي هذا، الآن شوف من الناحية الثانية برضه في عندك هنا سن صغير. السن الصغير هذا مسؤول عن تحريك المحالة. تمام. هذه القطعة كلها ممكن تخرج على فوق كذا، تسحبها، مظبوط، وبتلاقي تحتها هنا، شوف ما أدري إن كان الإضاءة كويسة ولا لا، هنا في خابور صغير من ناحية المسمار اللي أول طلعناه، من ناحية المسمار النحاسي اللي أول طلعناه، تقدر تدفه. شوف طلع الخابور، هذا هو الخابور، صغير جدا. تمام. هذا هو الخابور هذا في نفس الفتحة اللي هو فيه جلدتين، مظبوط. أنا بحاول أطلعها الجلدتين كلها. شوف طلعت واحدة. تمام. هذه جلدة يمكن ما يوضح عشانها سوداء، الآن بشيلها. شوفها هنا، هذه جلدة، هذه واحدة فقط. بطلع الثانية الآن، الثانية ما زالت موجودة أشوفها. هذه هي الجلدة الثانية، هذه هي الجلدتين اللي كانت تحت الخابور. هذه هي الجلدتين. تمام. كانت مع الخابور هذا في المنطقة اللي تحت عجلة السن اللي يحرك المحالة. المشكلة اللي قلنا يوم تجي ترفع الذراع هذا على أساس تحرر المحالة وتجي تعبي، وإذا سمعت تنسيم اعرف إنها من الجلدتين هذه. تمام. إذن إحنا تكلمنا عن المشاكل اللي ممكن تواجهها. الجلدة حقت الساعة هنتكلم عن الجزء هذا، الجلدة اللي تحت الساعة لو في تنسيم من عند الساعة. الجلدة اللي هنا في الخابور هذا لو كان في مشكلة في تنسيم يوم تيجي ترفع الذراع على أساس تلف المحالة وتعبيها. تمام. في عندك هنا في المنطقة هذه هنا اللي هي تعطي هواء، في هنا جلدة. الجلدة هذه حتى شكلها غريب ومقاسها غريب، يعني ما شفت زيها ولا هو متوفر أعتقد في السوق. هذه إذا كان وقت الرمي حسيت إنه في هواء باستمرار على طول يعني يطلع، اعرف إنه الجلدة هذه فيها مشكلة. تمام. الجزء هذا هو المسؤول عن فتحة البلف، يمين تقفل ويسار تحل. طبعا هو اللي تتحكم فيه بالعجلة هذه اللي كانت في أسفل البندق. تمام. في هنا زي السوستة حمراء كذا قوية شوية، هي اللي تتحكم لك في فتحة البلف. لو صار بعدين أي مشكلة اعرف إنه المشكلة، أنا أتكلم عن البلف هذا إذا قفل اعرف إنه المشكلة من السوستة هذه وتحتاج تفك هذه المنطقة. أنا لحد الآن ما فيها أي مشكلة الحمد لله وما راح أفكها.
تقريبا هذه هي أغلب المشاكل الشائعة في تنسيم وبعض أجزاء الهوبن. تمام. طبعا لأنه الفيديو طويل شوية أنا بحاول أخلي تقفيل الأجزاء إن شاء الله في فيديو آخر بحول الله وقوته. انتظروا الفيديو الآخر، فيديو التجميع، وفي نفس الوقت راح أركب المنظم حق اللهم صل على محمد الهوبن، راح أركبه على البندقية ونشوف كيف نعيره في الفيديو القادم إن شاء الله. نراكم على خير بحول الله وقوته.